ضميري وبإخلاصي مع التحية وهيك، وهم ردت إجابتهم حتى سلامهم يعني بيعطوني دفع إلي صراحة. يعني بدل إحنا نضل هيك يعني متضايقين إشي، لا أعطيتهم تحية، ابتسامة بالشغل، حركات، يعني حتى هم طالعين تجاه عملهم هم مبسوطين.